Bonjour mes chers enfants, dans une nouvelle vidéo dans laquelle on va faire la correction des exercices manuels, le petit maths 2, niveau CM1. Allez, prenez avec moi la page 30. Bon, comme vous voyez, on a درس جديد, mesure des aires, le mètre carré, les multiples et les sous-multiples de mètre carré. إذا عندنا التمرين الأول. j'observe les figures et je complète. كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا واحد المربع صغيور كاتبين عليه unité. مفهوم؟ اذا هذا المربع صغيور هو اللي غادي نستعملوه كوحده للقياس. داكوغ؟ اذا عندنا مجموعه ديال الاشكال، مجموعه ديال لي فيغور، كل واحد وحده والمساحه ديالته. المساحه يعني داك الجزء الملون اللي عندنا لداخل هو المساحه. اذا كما كتلاحظوا انا راني ديجا حسبتهم. هانتوما غادي نشوف مثلا عندنا لا فيغور سي. ها هي لا فيغور سي، عندنا 1 2 3 4، عندنا 4 unité. عندكم لا فيغور دي عندنا 1 2 3 4، هادو اللي ما كاملينش كما كتلاحظوا. عندي هذا الجزء هذا تيكمل لي هذا الجزء، يعني هذا مربع، وهذا كيكمل لي هذا، يعني هذا مربع. اذا فيه 6 المربعات. انا راني ديجا حاسبه. اذا غادي نشوفوا الاشكال اللي عندهم نفس المساحه ديال الشكل بي، الاشكال اللي عندهم نفس المساحه ديال الشكل ا، والاشكال اللي عندهم نفس المساحه ديال الشكل جي. اذا عندنا الشكل بي، لا فيغور بي عندها المساحه ديالو هو 4، فيه 4 ديال التربيعات. اذا جميع الاشكال اللي فيهم 4 تربيعات غادي نكتبوهم هنا. عندنا بي راه هي ديجا مكتوبه، او حتى هو فيه 4 ديال التربيعات، سي و K. Les figures qui ont la même aire que la figure A، يعني الأشكال اللي عندهم نفس مساحة الشكل A، يعني اللي عندهم المساحة ديالهم هي 6. إذا عندنا A D I J. عندنا les figures qui ont la même longueur que la figure G، يعني الاشكال اللي عندها نفس مساحه الشكل G، يعني اللي فيهم 8 في المساحه ديالهم. عندنا G H F A L. اذا هذا بالنسبه للتمرين الاول. التمرين رقم 2، جو كومبليت لو طابلو. ها هو عندكم لو طابلو. عندنا اونيتي دير يعني وحده المساحه، ميزور دير دو لا فيغور جون. ها هو كما كتلاحظوا معايا عندي هنايا هذا الشكل الاصفر. كما كتلاحظوا عندنا يبداو لينا الحساب هاد اليونيتي هذه دو ميزور، هاد وحده القياس، هاد المربع، هاد المستطيل الاحمر. كما كتلاحظوا معايا المستطيل الاحمر فيه 2 ديال التربيعات. صافي، فيه 2 ديال التربيعات. اذا كل 2 ديال التربيعات كيساويو ليا وحده للقياس. مفهوم؟ اذا تنقسم هذا الشكل، كل 2 مربعات كيعطيو ليا وحده. اذا كما كتلاحظوا معايا غادي ندير معكم المثال ديال المستطيل. ها هما عندي، ها هي وحده، ها هما كل مربعان هما وحده للقياس. 2 ها هي 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. اذا وحده القياس او مساحه الجزء الاصفر بالنسبه لهذا المستطيل الاحمر هي 20. صافي. اذا دابا غادي نشوفوا القياس بالمربع الازرق، يعني غادي نحسبوا كل مربع بوحديته. اذا انا عندي واحد الطريقه اخرى، عوض ما نبقى نحسب كل مربع بوحديته، اش كندير؟ عندي المربع الاحمر فيه 2 مربعات.
يعني غادي ناخذ هاد المساحه هذه اللي حسبت لي عطات ليا 20، غادي نضربها في 2. ناخذ 20 مضروبه في 2 تعطي ليا المساحه ديال اللون باللون الازرق هي 40. الا جينا نحسبوا عدد المربعات بالوحده غادي تعطي ليا 40. بالنسبه للون الاخضر عندك هنايا 4 ديال المربعات، يعني الضعف ديال هذا غادي نزيدو 2 بحال هكايا. يعني غادي نحتاجو 2 ديال المستطيلات حمرين باش يديروا ليا مربع اخضر. يعني غادي يكون عندي النصف ديال هذه 20 مقسومه على 2 باش نلقى هاد المساحه باللون الاخضر هي 10. اما بالنسبه كما كتلاحظوا معايا هاد المثلث هذا اولا نصف مربع، هاد نصف يعني هاد الوحده هذه قسمناها على 2 صافي عطات لي. غادي نحسبوا غنبقاو غادي نحسبوا بنصف مربع نصف مربع نصف مربع، غادي نشدوا عدد المربعات نضربوهم في 2 غادي يخرجوا لي المساحه ديال هذه، يعني 40 مضروبه في 2 هي 80. هذا بالنسبه للتمرين رقم 2. اذا نمر الى التمرين رقم 3. جو كومبليت شاك طابلو. كما كتلاحظوا معايا عندنا 2 طابلو وعندنا كل طابلو معاه 3 ديال لي فيغور. صافي عندنا لا فيغور ا بي سي، وغادي نعمروا هذا الطابلو هذا، وعندنا لا فيغور دي او اف وغادي نخدموا بها هذا لو طابلو هذا. بون عندنا لا فيغور ا، عندنا بيريمتر. شنو هو لو بيريمتر بالعربيه؟ هو المحيط، ولا هي المساحه. اذا غادي نحسبوا المحيط ديال كل شكل والمساحه ديالو. اذا غادي نحسبوا نبداو الحساب دابا. حنايا ما غاديش نخدموا بالقواعد ديال المحيط والمساحه فهاد التمارين، ما غاديش نخدموا بهذا، ما غاديش نخدموا بالقواعد ديال المحيط والمساحه، غادي نخدموا غير بالتربيعات باش نكونوا واضحين. اذا المحيط يعني هو هاد الخط هذا اللي كيحيط ليا بالمجسم اولا بالشكل. اذا عندي هو هذا الخط هذا كامل هذا كيتسمى ليا محيط. اذا غنحسبوا المحيط هو هذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اذا لو بيريمتر ديال لا فيغور ا هو 12. نشوفوا المساحه لاغ. شنو قلنا؟ لاغ هو هذا الجزء اللي كاين عندي الوسط، هذا الجزء هذا اللي لداخل هو المساحه، هو لاغ. عندنا 1 2 3 4 5، غنكتبوا هنايا 5. متفقين؟ اذا نجيو لا فيغور بي، الشكل بي حتى هو نحسبوا لو بيريمتر ديالو، المحيط ديالو، المساحه ديالو. عندنا هو المحيط 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اذا المحيط هو 12. لو بيريمتر ايغال 12. المساحه لاغ 1 2 3 4 5 6 7 8. عاوتاني نجيو لا فيغور سي، نشوفوا لو بيريمتر ديالها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. المساحه يعني داكشي اللي لداخل 1 2 3 4 5 6 7 8 9. صافي. اش كتلاحظوا هنايا؟ شنو كنلاحظوا؟ تنلاحظوا بان واخا تغير عندي الشكل تغير، ولكن تلقى نفس المحيط، ولكن المساحه ديالهم كتغير. يعني المحيط ما عندوش علاقه بلا فورم، ما عندوش علاقه بالشكل ديال المجسم اولا بالشكل ديال هذا ديال لا فيغور، ما عنده حتى شي علاقه به. مفهوم؟ واخا كيعطيو لك واحد الشكل اللي هو مستطيل ولا مربع اولا مثلث، يعني يقدروا يكون عندهم نفس المحيط، ولكن تقدر تكون المساحه مختلفه. اذا المحيط ليس له علاقه بشكل اولا بلا فورم ديال لا فيغور. داكوغ. نجيو لهنايا الجزء الثاني ديال التمرين. اذا عطاو لينا عاوتاني نحسبوا لو بيريمتر او لاغ، يعني المحيط والمساحه.
بالنسبه راه عطاو لينا لو بيريمتر ديال دي هو 26. نشوفوا لير 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. صافي. نجيو لاو حتى هو نحسبوا له لو بيريمتر ديالو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. اذا المحيط ديالو هو 16. نشوفوا المساحه 1 2 3 4 5 6 في 2 هي 12. اف عاوتاني نحسبوا المحيط ديالو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. إذا لو بيريمتر 14. نشوفوا المساحة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. إذا اش كتلاحظوا معنا هنايا بأن واخا تغير عندي الشكل اولا لا فورم ديال لي فيغور بقات عندي نفس المساحة. إذا المحيط والمساحة ما عندهمش علاقة بلا فورم. هادشي اللي بغينا نوصلوا له في هاد ليكزارسيس هذا. داكوغ. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ديال اليوم. الى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.